السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بالف الف خير. اليوم غادي نوجد معكم بسبوسه بمذاق ديال الحامض. غادي نحتاجو عصير ديال الحامض تقريبا معلقه كبيره، كاس صغير ديال الزيت، كاس كبير ديال الحليب، عندي هنايا كاس كبير ديال سميده الحلوه، وتقريبا كاس معامرش من السميده ديال الحلوه، وعندي هنايا نص كاس ديال سنيده، جوج خمارات حمرين، وحده فاني، جوج بيضات، وعندي هنايا ياغورت ديال الحامض، وعندي هنايا حامضه محكوكه، وعندي هنايا بالنسبه للتزيين عندي شويه من الكوك وكوفيتير ديال الفريز. دابا غادي نبداو على بركه الله. غندير البيض في الطراب الكهربائي، وغنضيف ليه كاس ديال الزيت صغير، ومعلقه كبيره ديال الحامض، عصير الحامض، كاس كبير ديال الحليب، وناخذ كاس صغير فيه نص من سنيده، وغنضيف الياغورت، قشره ديال الحامض مبشوره، وغنضيف كيس ديال الفانيلا، ودابا غادي نضيف السميده ديال الحلوه، عندي كاس كبير وتقريبا كاس معامش ديال سميده الحلوه، وغنضيف جوج خمارات حمرين. دابا غادي ندوز باش نخلط جميع المقادير، وغادي نوريكم من بعد كيفاش كاين. من بعد ما خلطت الخليط البنات، دابا غادي ندير واحد القالب باش غادي نصب فيه الخليط. غنحتاج شويه ديال الزبده، من بعد ما دهنت الزبده في لاطا غادي ندير شويه ديال السميد، هكا باش ما تلصق ليناش،
بالنسبه للخليط البنات الا جاكم خفيف ممكن انكم تزيدوا فيه شويه ديال السميد باش يجي القوام ديالو واعر. دابا غادي ناخذ الخليط وغنصبو فيه. دابا غادي نديرها في الفران ونخليها حتى طيب، ومن بعد غادي نوري لكم الشكل النهائي ديالها. من بعد ما طابت البسبوسه ديالنا البنات كتجي بهذا الشكل. دابا غادي نزينها غنديرها في واحد الصحن ديال التقديم وغنزينها بالكوفيتير ديال الفريز والكوك. الشكل النهائي ديال البسبوسه ديالنا كتجي هكا. دابا غادي نحاول نقطع لكم واحد الطر باش نوريكم كي كتجي من الاخر. فهي كتجي خفيفه البنات. حتى من ناحيه المذاق كتجي غزاله بزاف. كنتمنى البنات الى عجباتكم البسبوسه ديال اليوم تجربوها، وما تنساوش ديروا اشتراك في القناه. وبصحه وراحه وبسلامه عليكم.